هون في مكتب تاكسي وقريب كمان. استنى شوي، أنا ما بدي ضل لحالي. يلا سيلا. عن جد انت من الصبح بسيرتي؟ يعني مزبوط اللي قاله؟ ليش عم بتخبي طالما هيك صاير؟ ها؟ انت عم تحاول تخجلني مو هيك؟ والله يمكن. ليش هيك صار معنا؟ عن جد ما بعرف، ما عندي أي علم بصراحة. ليش كتير مبسوط؟ عن جد مبسوط؟ ماني منتبه. إذا بدك بروح، يعني ماني حابة ضل، رح أطلع. سيلا إذا بتريدي أنا بدي إياك تضلي معي، حتى لو تخانقنا شوي بعدين منتصالح، المهم إنك تضلي معي. أنت مبسوطة؟